فاش كتمشي في مدينة بحال هادي 200 ألف ساكن، على الأقل 20 ألف منهم ما عندهم غير ديك الخرقة اللي واقفين بها. فاش كتشوف كيفاش عايشين هادوك الناس وكيفاش كيموتوا بسهولة، كيكون صعيب باش تثق أنك كتمشي بين البشر. جميع الإمبراطوريات المستعمرة تكونت في الحقيقة على هذا الأساس. الناس هنا وجوههم سمر، إضافة أنهم كثار. واش عندهم نفس اللحم بحالك؟ واش عندهم أسماء؟ أو هم فقط مجرد نوع من الأشياء البنية اللي ميمكنش تميزها، بحال النحل أو الحشرات المرجانية؟ كيخرجوا من الأرض، كيعرقوا ويجوعوا لبضع سنوات، ثم كيرجعوا يتخشوا في التلال المجهولة ديال المقابر، وحتى واحد ما كيلاحظ أنهم اختفوا. وهاد المقبرات براسهم بسرعة كيتلاشاو في التربة. وشي مرات فاش كتخرج تمشى وكتقطع طريقك بين شجر الصبار، كتحس بنتوء تحت رجليك، وبسبب الانتظامات ديالها كتعرف انك كتمشى فوق هياكل عظميه. كل الناس اللي خدامين في الاعمال اليدويه كيكونوا غير مرئيين تقريبا، وكل ما كان العمل ديالهم مهم كل ما كانوا غير مرئيين اكثر. ومع ذلك الرجل الابيض كيكون باين. في اوروبا الشماليه فاش كتشوف شي واحد خدام كيحرث شي حقل، غالبا غادي تشوف فيه مره اخرى. اما في البلدان الحاره، في اي بلاصه جنوب من جبل طارق، الاحتمال كبير انك ما غاديش تشوفه. لاحظت هاد البلان ما مره ما جوج. في منظر استوائي، العين ديال بنادم كتشوف كل شيء الا الانسان. كتشوف الارض الجافه، اشجار الصبار، النخيل، الجبل البعيد، لكن ديما كتزقل الفلاح اللي كيحرث الارض ديالو. كيكون عنده نفس لون الارض، لكن غير مثير للاهتمام باش تشوف فيه. وعلى هذا السبب باش هاد البلدان الفقيره من اسيا وافريقيا تقبلت كمنتجعات سياحيه. حتى واحد ما كيفكر يدير رحلات رخيصه للاماكن القاحله، لكن فيما كانوا البشر من اللي عندهم جلده سمراء، فالفقر ديالهم ما كيبانش. شنو كيعني المغرب للرجل الانجليزي؟ جمال، قلاع، اشجار نخيل، اواني نحاسيه. تقدر تعيش لسنوات كثيره هنا بلا ما تلاحظ ان الحياه ديال 90% ديال الناس هي كفاح شاق ما عنده نهايه باش يدبروا على شويه ديال الماكله من هاد التربه المتاكله. اغلب اراضي المغرب مقفره بزاف لدرجه انها ما يمكنش الحيوان بري اكبر من الارنب يعيش فيها. مساحات كبيره كانت مغطاه بالغابات تحولت الارض مصفره ما فيهاش الاشجار، حيث التربه كتبان بحال قطع ديال الطوب المهرس. واخا هكاك كاين نسبه مزيانه ديال الاراضي المزروعه. بعد الكثير من العمل الشاق كلشي كيتعمل باليد. صفوف بزاف ديال العيالات كيحنيو بحال حرف ال مقلوب، كيشقوا طريقهم ببطء في وسط الحقول، كيحيدوا بيديهم الاعشاب الضاره المشوكه. والفلاح كيجمع الفصه باش يعلفها للماشيه ديالو، وكيقلعها قصبه قصبه بلاص ما يحصدها كامله باش يحافظ على سنتيمترات من كل ساق. في كل عصر مجموعه ديال العيالات الشارفات كيدوزوا في الطريق حدا الدار ديالي، وكل وحده منهم هازه الحطب. كلهم كيبانوا محنطات بالعمر ومن الشمس، وكلهم كيبانوا صغارات في الحجم. فهداك النهار واحد الكائن مسن مسكين ما كيفوتش متر وعشرين داز حدايا تحت واحد الحمل كبير ديال الخشب. وقفتها ودرت 5 فرانك في يدها. جاوبات بصوت عالي بحال شي غوته اللي كانت جزئيا امتنان، لكن اغلبها كانت دهشه. كنظن في وجهة النظر ديالها فاش بينت اهتمام بها، فبحال انتهكت واحد من قوانين الطبيعه. هاد السيده تقبلت الوضع ديالها كمرة شارفه، كيف ما يمكن القول بحال البهيمه اللي كتحمل الاثقال. وفاش كتسافر العائله اغلب الاحيان كتشوف ان الابن والاب راكبين على الحمير في المقدمه، وان مرة كبيره في العمر كتمشي موراهم على رجليها وهزه الباكاج لمده اسابيع. وفي نفس الوقت مجموعه ديال العيالات الشارفات كيدوزوا من حدا داري هازين الحطب ديالهم، ومع ان عيني سجلت المرور ديالهم فما يمكنش نقول انني فعلا شفتهم. الحطب كيدوز قدامي، هادشي اللي كنت كنشوف. وحتى النهار اللي كنت غادي موراهم وتبعت الحركه ديال الطلوع والهبوط ديال الخشب باش لاحظت الانسان اللي تحت منه. اول مره كيبان لي الجسم الملون بلون الارض، اجسام اختزلت في عظام وجلد تقوست تحت هذاك الوزن ديال الخشب. كنظن انني ما دوزتش اكثر من 5 دقائق في ارض المغرب
قبل ما نلاحظ الحمولة الزائدة على الحمير، الأمر اللي زعجني بزاف. ما كاينش شك أن الحمير تعامل معاملة سيئة. الحمار المغربي كبير غير بشوية من كلاب اللي من نوع سان برنار، ومع ذلك كيهز حمولة أكبر من أن يتحملها بغل كبير ديال الجيش الإنجليزي، وفي بزاف ديال الحالات السرج كيبقى فيه لمدة أسابيع. لكن الشيء المثير للشفقة بشكل غريب هو أن هذا الكائن من أكثر المخلوقات إرادة على الأرض، كيتبع مولاه بحال شي كلب وما يحتاج حتى للجام أو قيد. وبعد سنوات من العمل المتفاني كيموت فجأة، وكيرميه مولاه في حفرة ياكلوه كلاب المدينة اللي كيقطعوا الأحشاء ديالو قبل لا تبرد. هاد الأمر ديال الحمار كيخلي دمك يغلي. لكن عموما محنة هادوك البشر ما كتأثرش فيك. أنا ما كنديرش تعليق، لكن غير كنشير الحقيقة. الأشخاص اللي عندهم بشرة سمراء غير مرئيين تقريبا. أي واحد يقدر يحس بالأسف للحمار اللي ظهره عامر بالجروح، لكن خاصك شي حادثة توقع عاد باش تشوف المرأة الشارفة تحت الكومة ديال الخشب. هذا الفيديو هو عبارة عن جزء من مقالة أدبية كتبها جورج أورويل، اللي كتعتبر واحد من أعظم الكتاب الإنجليز في القرن العشرين. المقالة كتبها سنة 1939 في زيارة دارها لمراكش، والوصف اللي دار فيها للمغرب كيبان أنها ما تبدلش واخا دازت 80 سنة. وشنو وقع في الصويرة من فاجعة مقتل 15 المرأة بسبب التدافع على المساعدات ديال الطحين اللي كيدير 150 درهم هو خير مثال على ذلك. إضافة أن المقال هو أيضا نقد للعنصرية والأحكام المسبقة، ووصف السلوكات وأفكار الأجنبي اللي كيعبر عليه أورويل بدون نفاق، واللي هي نيت السلوكات اللي باقي كاينه حتى لدابا، وكاينه حتى عند بعض المواطنين المغاربه اللي منفصلين على واقع المغرب المنسي. المهم شكرا على المشاهده، والمقال ديال جورج أورويل كامل بالانجليزيه غادي تلقاوه في الديسكريبسيون. واذا عجبك الفيديو ما تنساش دير جيم وسبسكرايب. شكرا.